بين مؤمن حسن وطارق حسن الهزيمة الأولى، ولكنها هزيمة قاسية وثقيلة. بيراميدز يفوز على النادي الأهلي بطل الدوري العام ب3 أهداف نظيفة، حتى عندما سنحت الفرصة لتقليص الفارق تكتل حسين الشحات بإضاعة ضربة الجزاء. القصة والرواية بدأت مبكرا بهدف عكسي أحرزه محمد عبد المنعم بالخطأ في مرماه في الدقيقة 39 من أحداث اللقاء، لتصبح النتيجة 1-0 لفريق نادي بيراميدز. ثم أخطاء دفاعية غير مبررة على الإطلاق، وتمريرة ولا أجمل ولا أحلى ولا أروع، وأخطاء دفاعية متكررة. ينجح فخري لقاي في إدراك الهدف الثاني في دقيقة 77 من أحداث اللقاء. ويستمر ضغط النادي الأهلي وهجمات مرتدة لنادي بيراميدز، كلها أيضا أخطاء غير مبررة من لاعبي النادي الأهلي. سوء تمركز تتلعب لمحمود صابر يسدد، يمكن الشناوي ترتد إلى مصطفى فتحي المتابع ليسجل الهدف الثالث لفريق نادي بيراميدز. تنتهي المباراة عند هذه النتيجة 3 بيراميدز لا شيء للنادي الأهلي. تأكيد كانت هناك أخطاء كثيرة في المباراة سأتحدث عنها، لكن كل التحية وكل التقدير لفريق بيراميدز الذي فاز على بطل الدوري وألحق به أول هزيمة في بطولة الدوري العام بثلاثية نظيفة. نتواصل ولكن بعد الفاصل.